السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائي طلبة الصف السادس الابتدائي، أهلا ومرحبا بكم في درس جديد من دروس اللغة العربية والدردشة مع ميس هدى. النهاردة يا جماعة بقى مش أنا اللي هديكوا الدرس، أنا جبت لكم مدرس جديد وانتوا أصلا هتحبوه أكتر مني كمان، وهتفهموا منه قوي قوي قوي، وأنا متأكدة إن هتفهموا منه الدرس بتاع مين؟ بتاع منصور والطيور. فليتفضل المدرس الجديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا أحسن ناس في الدنيا؟ إن شاء الله نشرح النهاردة درس منصور والطيور بتاع الصف السادس الابتدائي. أول حاجة هنبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. كان في واحد بتاع أحجار كريمة ومجوهرات وبيبيع الحاجات زي والذهب والحاجات دي، فراح يروح يعرض على جعفر المنصوري اللي هو كان اسمه بتاع ملك بغداد. طيب، جعفر المنصوري ده يا أستاذ زيزو، تعرف يعني إيه؟ عايز أعرف هو أهم أعماله إن هو أنشأ إيه؟ أنشأ مدينة إيه؟ مدينة بغداد. أنشأ مدينة بغداد، تمام. وهو خليفة عباسي. خليفة عباسي. ها؟ لخبطتينا حرام. لا، ما هو وبعدين المهم دخل. لا كمل. دخل والله، كمل. دخل باع له المجوهرات وبعدين إيه اللي حصل؟ والله نسيت. اقفي لا مش اقفي.